سلام البنات، ان شاء الله تكونوا كاملين بخير، اموركم كلها على ما يرام. غادي نشارك معكم جديد اكسيون واسمو جابوا هذا النهار جديد. خليكم في متابعه الفيديو، نتمنى ينال الاعجاب ديالكم وفرجه ممتعة. اول شيء جابوا هاد الاطباق الرائعة، كاين في اللون ال gris وكاين في الابيض تاع السيراميك، والتزيين كيديروا فيها الروائح والعطور هي الروائح والمكياج والتزيين تاع البيت. جابوا هاد الطنجره الرائعة بها بالقفاله ديالها، هذا الحجم متوسط، راه كاينين احجام كبيرة في جهة اخرى، والحجم والثمن ديالها 9.95 اورو. جابوا هاد العلاقات كيوفروا بزاف تاع المساحة في البيت، وفيها كبيرة يجيو فيها بزاف تاع الحوايج. اما بالنسبة لهاد المنظمات نتاع الثلاجة او نتاع المطبخ بصفة عامة، منظمات هما بالاخص كيكونوا في الثلاجات رائعين. لقيت للاسف غير الحجم الصغير لانني مشيت شوية معطلة، لهذا لحقت غير على الحجم الصغير و ديت بهم وحده. وبالنسبة لهاد الكولونات نتاع المشتى مقطنين ومريشين بالداخل وسخان، يتلبسوا غير بوحدهم مع manteau مع ال bottillon ولا مع السبردينه. كاينين في الاشكال، كاين هاد الشكل راني قربت باش يتوضح الصورة، وكاين عادي بحال اللي فيه خطوط غير بوحدهم في اللبسه، يحميو من البرد القارص، مقطنين مزيان. هادو يليقوا غير في هاد البرد القارص. ها هو كيجي الشكل ديالهم هكا كيجي، وحتى الديكورات اللي فيهم يعني الرسمة اللي فيهم زينة. بالنسبة لهادوك المناديل تاع المطبخ، هذيك هي اللي لقيت. هادو الاغطيه نتاع السرير، كاين ثلاثة تاع الاحجام، كاين 200 في 220 والثمن ديالهم هادو هما 200، لا هذا نتاع 155 في 220 12.95 اورو. وكاين هذا في 200 في 220 كاين 14.95 اورو، وكاين واحد 240 في 220 هذاك ما لقيتوش نهائيا. وفيه ثلاثة نتاع البياسات، كاين جوج وسادات واللي غطى المطرح والغطاء، هذاك هو اللي مشى كامل. هذا الثاني فيه غير الغطاء وجوج وسادات. الاغلبية داو دوك اللي فيهم ثلاثة نتاع القطع. هادو راكو عارفين الديكورات تاع راس العام، كي قلت لكم بداو من دابا يجيبوا الحوايج لراس العام. كاين هاد الحوايج تاع، كاين جال، كاين صابون تاع الدوش، كاين صابونيه، كاين 4 الحوايج، كاين كريمة. والاثمنه راها كتمر، كل حاجة راني كندوزها والا الثمن ديالها حداها. هذا يخص الرسومات اللي عنده الهواية نتاع الرسم، كاين دوك ال pinceau نتاع الرسم، كاين الصباغات، كاين كل شيء، غير اللي خص اللي عنده الهواية ويرسم. كاين داك الشكل نتاع القلب، وكاين هذا مستطيل. انا كنفضل هذا مستطيل كيجي احسن، نفضل ولكن ما كنرسمش. هذه مذكره، ولا يقدر الانسان يستعملها في اي حاجة كمذكره، ولا يداروا فيها مقادير ولا ملاحظات. كتنفع لكل شيء المذكرة، كاي حاجة طاحت في راس بنادم يقدر يكتبها فيها. هادو نفوت الجهة نتاع الورود وتاع حوايج التزيين. راكم تشوفوا هاد ال vase بكثرة ما هزوه، يعني بقاو فيه دوك les taches نتاع الاصابع. عجبني هذا ال vase، الشكل المزهريه، الشكل الدائري في الاسود، وعطى واحد التناسق، المزهريه في الاسود والورد في الابيض. وكاين على الاشكال، كاين الاحمر والاخضر، كاين هاد الحوايج التزيين كاين عندهم يجيبوهم اشكال وانواع، والتحيري في الاختيار ملي تبغي تختاري. هادو محفظات نتاع الاطفال الصغار اللي في هذاك في الروض ولا في الابتدائي. هاد les emojis دايرين اشكال هكا، اللي بغى يلصق في الثلاجة ولا يزين بهم المكتب. هاد الكيسان ديت بهم خرجوا لي روعه روعه. الزج ديالهم 200 واخا يطيحوا ما كيتهرسوش، ويجيو العصير، الماء، اي حاجة يجيو لها. يعني المشروبات البارده والساخنه كذلك ما كيتهرسوش، والزاج ديالهم متين. هذه درت نظره شاملة على الحوايج اللي راهم كاينين. بالنسبة لهاد الترمويات كاين هاد النوع هذا نتاع الماء، وكاين ديال القهوة داك الاسود ولا الشاي المشروبات الساخنة، وكاين تاع الاطفال ما نهضروش عليهم حتى هما الثمن ديالهم مرتفع الاخرين بحكم هاد الديكورات اللي دايرين فيهم. وديما كنلاحظوا حوايج الاطفال كيكونوا غاليين وكيكونوا زايدين في الثمن. بالنسبة لهذه فهي شكل قجر او علبة نتاع اللي كينظموا فيها دوك الكبسولات نتاع القهوة، وفيها مساحة شاسعه، يعني يقدروا يداروا فيها كلشي الحوايج، كبسولات، اي حاجة تقدر تدار تما تنظم تما. وبالنسبة هاد الاطباق نتاع الرخام الخام، فبالنسبه لهم تقال صراحة ما قديتش نهزها، وراني دايرة واحد المجهود باش نهزها بواحد اليد، صراحة ثقيلة وعندها جوج يدين. روعه، والثمن ديالها كان جد مناسب، 7 اورو ما وصلش 8 اورو بخير. وكاين هاد الاناء الحفظ الحوايج، هو صغير لحفظ الاشياء في المطبخ، ونتاع inox، والشكل ديالو رائع. وهذا l'étagère اللي كيحتفظوا به في هذاك l'étagère نتاع الحلويات ونتاع هذوك المقبلات بصفة عامة. وهاد الجهة نتاع المقالي، كي قلت لكم البنات المقالي والكاسرونات على الاشكال والالوان، وكاين هذوك نتاع السيراميك كاين على الاشكال وتقال، وهذوك الغارقين نتاع ال wok، وكنشوف الاثمنه مناسبة. هذه نتاع ال wok غارقة وكبيره ما تصورتش كما كانت في الواقع، والثمن ديالها 10 اورو 95، الثمن رائع. هادو نتاع ال madeleine، هادو الحوايج تاع الكيك ونتاع ال madeleine ونتاع الحلويات، الجهة نتاع الحلويات كاين بزاف نتاع ال moules. واكثر شيء اثار اهتمامي هو هاد الطاقم نتاع الكاسرونات. هاد الطاقم رائع نتاع الكاسرونات، فيه 8 القطع، 8 الكاسرونات، والثمن ديالهم 27 اورو وما وصلش 28 اورو. بداك موراها السنتيمات ما عقلتش لان الفيديو كيمر بسرعة. وهادو ما هو التنظيف، لان الفيديو من كنديرو كنضطر نقص به، لان الا جيت نعطيه الوقت ديالو داكشي نتصور كلشي وكلشي راه طويل صراحة، كيكون الفيديو طويل، وكنحاول نقص جزء كبير منه لانه باش ما يملش المشاهد، وكذلك باش نحاول نختصر غير الحوايج المفيدين. لهذا ما كنقدرش ندير نبين الحوايج راسي. كنت نهضر فاتوني بزاف تاع الحوايج. المهم الاهم حاجة ان كل حاجة راه الثمن ديالها حداها، ويكفي ان بنادم يريد الفيديو ويشوف الثمن ديالها حداها. هادو هذاك العجلات، الدراجات الهوائية، البومبا نتاع العجلات نتاع الدراجة الهوائية، هاد الجهة خاصة غير بحوايج الدراجات، لانه اي حاجة تطيح على البال كتخص الدراجات، سواء بالملابس، سواء بدوك الليغاوات، القفازات نتاع الدراجات من يكون البرد، والملابس تاع البرد، سواء بالاضاءة ديالها من يعني كاع الاضاءة اللي عندها الدراجة، هذاك الجرس ديالها. المهم كل ما يخص الدراجة الا ويتلقى عندهم هنايا في اكسيون. الاضاءة على الاشكال، حتى الملابس، لدرجة ان الملابس هذاك القفازات، الليغاوات، هادو نتاع البيدالات باش كنبيداليو في العجلات، في الدراجة عفوا، يعني اللي يطيح البال كاين. وها هي الفقرة المهمة لكل امراة، فقره الديكورات وفقره هكا هاد الصور هكا نتاع الديكورات. هادو كنحماق عليهم، غير الديكور اللي في الداخل باقي عاد ما لقيتش. دائما كنقول نشريهم ولكن ما لقيتش شي حاجة اللي تعجبني. كانوا هكا تعجبني دوك اللي فيهم الداخل، هذه فيها 7، كاين يجيو فيهم دوك الساندريلا، تيجيو فيهم هكا تعجبني، ولا شي. المهم تعجبني شي حاجة خاصة بالمراة ولا بالانثى، ما يعجبنيش بحال هاد السباع ولا هكا، لا. هادو الديكورات نتاع الغنيين عن التعريف اكسيون، كل خطره يجيبوهم. هادو اضاءه فيها التحكم بهذاك بالريموت ديالها، الماندو ديالها. كاين هذه طويلة راهم دايرين فيها شحال فيها بالسنتيم، شحال فيها. وهاد الجهة نتاع الوسادات، هاد الوسادات كنسميوهم عيش وربي الريش. هاد الوسادات المريشين بزاف اللي كيديروا لهم الحساسية صراحة. وكاينين عاوتاني كيجيو رائعين في الديكور هكا نتاع البيت ولا فوق الزرابي هكا يتحطوا كديكور. وليت ديك الجهة نتاع ماشي وليت لان في الدخلة كيديروا غير واحد l'échantillon من كل منتوج. لداخل كنلقاو الجهة نتاع ال stock ديالهم نيشان اللي هي هاد الجوايه. وهنا كاين على الاشكال، كاين اللي كبار عليها. وشوفوا فين كيدسوا لهم، فين يدسوا لهم دوك الحدايد باش يتعلقوا. لان في الدخلة من دخلت كنقول فين راه les pièces ديالها باش تعلق، فين راه المسامر ديالها. كلشي منظم، كلشي مجهز عندهم، كلشي حوايجو معاه. المسامر ودوك العلاقات ديالهم محشيين فيهم في واحد، دايرين لهم واحد الحفرة شوية باللور تما حاشين الحوايج ديالهم. هادو طاويلات جايين جوج، دوك اللي كيجيو جوج وحده تحت وحده، الثمن جد مناسب. هادو صراحة صورتهم ولكن ما عجبونيش حتى تما، لان نتاع ال métal المعدن تاع الحديد، يعني بنادم هكا يخاف يقيسهم يتصدى ويخاف. هو بنادم شحال ما حاول على الحاجة كيحتفظ بها تبقى له مده طويلة. وليت دوك الوسايد تاع عيش وربي الريش هادوك اللواله كانوا عامرين. علاش دايرين داك الثمن؟ دايرين 7 اورو يمكن وشي حاجة. هادو خاويين، يعني اللي بغى يديهم يعمرهم بداك اللاواط ولا باش ما بغى يعمرهم. حتى واحد ما بقى اليوم يعمر بالصوف الحقيقي، كلشي ولا يعمر باللاواط. كاينين في الالوان، وهاد الالوان حلوين، كاين الابيض وكاين داك ال rose، كاين الاخضر، فيهم عاوتاني ال marron القهوي. هادي غالية بزاف هاد المنطقة، ولكن كبيرة ما شاء الله، 200 على 240، 220 على 240، يعني تغطي الخير والبركة. وهادو الاغلبية كيديروهم على دوك les fauteuils نتاع الصالونات ونتاع يغطيو بهم الصالونات. ايوا البنات، انا راني ندير لكم الفيديو، ولكن واحد البرد القارص، يعني واحد البرد والناموس كلاني. ان شاء الله راني وصلت لنهاية الفيديو. نتمنى انكم قضيتوا وقت ممتع في الفرجة ويكون الاعجاب ديالكم، استفدتوا. نخليكم حبيباتي والى حلقة قادمة ان شاء الله.